صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آل سيدنا مولانا محمد وبارك وسلم. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار برحمتك يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك علما نافعا وعملا صالحا متقبلا ورزقا واسعا حلالا طيبا وشفاء من كل داء. اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا فيما أعطيت وقنا واصرف عنا شر ما قضيت فإنك تقضي بالحق ولا يقضى عليك إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت تباركت ربنا وتعاليت. نستغفرك اللهم من كل ذنب ونتوب إليك. اللهم إنا نسألك الصحة والسلامة والعفة والأمانة وحسن الخلق والرضا بالقدر. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم أعل كلمة الإسلام والمسلمين. اللهم انصر الإسلام والمسلمين. اللهم انصر المجاهدين في سبيلك في كل مكان. اللهم انصر المجاهدين في فلسطين. اللهم انصر المجاهدين في فلسطين. اللهم انصرهم على عدوك وعدوهم. اللهم انصرهم على عدوك وعدوهم. اللهم أهلك الكفرة واليهود والنصارى والمشركين. اللهم أهلكهم كما أهلكت عادا وثمود. اللهم زلزل أقدامهم. اللهم زلزل أقدامهم. اللهم خرب بيوتهم. اللهم قرب آجالهم. اللهم أنزل بهم بأسك الذي لا ترده عن القوم المجرمين. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك اللهم من شرورهم. حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير. اللهم أغثنا غيثا مغيثا هنيئا مريئا مريعا نافعا غير ضار عاجلا غير آجل. اللهم أغثنا غيثا مغيثا هنيئا مريئا مريعا نافعا غير ضار عاجلا غير آجل عاجلا غير آجل عاجلا غير آجل. اللهم احفظنا من بين أيدينا ومن ورائنا وعن أيماننا وعن شمائلنا ومن فوقنا ونعوذ بعظمتك أن نغتال من تحتنا. اللهم إنا نسألك الصحة والسلامة والعفة والأمانة وحسن الخلق والرضا بالقدر. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين واغفر لموتانا وموتى المسلمين. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم بلغ مرادنا وحصل مقاصدنا واقض حوائجنا يا قاضي الحاجات. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واسمح لنا ما مضى يا واسع الكرم. اللهم هذا الدعاء وعليك الإجابة وهذا الجهد وعليك التكلان. لا حول ولا قوة إلا بك. صلى الله تعالى وسلم وبارك على خير خلقه سيدنا مولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين والحمد لله رب العالمين.